في حديقة سحرية مليئة بالألوان، التقى ميمو الذكي بالفأر رافي، وقررا معاً اكتشاف أسرار الحديقة الذكية. أمام شجرة ضخمة وقف ميمو ورافي لقراءة اللغز. أنا أفتح ولا أغلق، أملك مفاتيح بلا معدن، فكر ميمو وقال: إنها العقل. فتح الباب ودخل إلى مكتبة الحكمة، كتب تطير وأسرار تتوهج. بدأ رافي يكتب ملاحظاته. في قلب المتاهة المتغيرة اعتمد ميمو على بوصلته، وأخيراً وجد كنز الأفكار. لم يكن ذهباً، بل نوراً من المعرفة يلمع بالأفكار المبتكرة التي ستساعدهما دوماً. عاد ميمو ورافي إلى الحديقة يحملان الكنز في قلوبهم، وقد علموا أن الذكاء الحقيقي هو أن تستخدم عقلك لمساعدة الآخرين.